مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. فوائد تناول الخسة الصحية لعلاج العديد من الأمراض والمشاكل الصحية. الخسة كنز في المنزل، وله العديد من الفوائد التي سوف نتعرف عليها في هذا الموضوع. يعد الخس واحدا من أهم أنواع النباتات على الإطلاق، حيث ينتمي إلى ما تعرف بالفصيلة النجمية، وهو أيضا أحد أنواع الخضروات التي تستعمل بشكل كبير في العديد من الأطعمة اللذيذة والمختلفة التي يقبل الناس عليها باستمرار. وتشتهر زراعة الخس في جهة حوض البحر الأبيض المتوسط في الغرب إلى منطقة سيبيريا في الشرق، إلا أنه اليوم وبسبب التقنيات الزراعية الحديثة فقد صار الخس متوافرا في العديد من أماكن الكرة الأرضية إلى جانب المناطق السابقة التي ينتشر فيها بشكل كبير. ومن خلال تناول الخس يكتسب الإنسان العديد من الفوائد الصحية الهامة التي سوف نبينها لكم في النقاط التالية. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان لتناول الخس. فوائد تناول الخس الصحية. إن تناول الخس يعمل كمسكن لبعض الآلام التي قد تصيب الإنسان، ويستعمل في علاج بعض الحالات كالقلق وصعوبة النوم والاختلالات العصبية المختلفة. ويحتوي الخس على نسبة ضئيلة جدا من السعرات الحرارية، حيث يتكون في معظمه من الماء، كما يحتوي على العناصر الغذائية الهامة والمفيدة كالألياف والكالسيوم والمعادن والحديد والفسفور والبوتاسيوم والمغنيسيوم، وعدة فيتامينات كفيتامين A و C و K، إلى جانب عدد من حمض الفوليك والمواد المضادة للتأكسد، وعدد من المواد الأخرى المهمة لصحة الجسم. إن تناول الخس يقوم إصابة الإنسان بحالة فقر الدم، حيث يحتوي على نسبة مرتفعة من مادة الكلوروفيل، بالإضافة إلى عنصر الحديد، حيث تعتبران من أهم المواد التي يحتاجها الجسم لتجاوز هذه الحالة والوقاية منها. إن تناول الخس يساعد في حصول الإنسان على العظام السليمة والصحية، وذلك بسبب فيتامين كي الذي يوجد فيه بنسبة جيدة. كما يعتبر هذا الفيتامين من العناصر الهامة لبناء وتكوين البروتينات العظمية التي تساعد على تقوية الخلايا ومنع تكون هشاشة العظام عند الإنسان. إن تناول الإنسان الخس يقي الإنسان من حالة الإمساك التي قد تصيب أي شخص، وذلك بسبب ما يتضمنه من نسبة عالية ومرتفعة من الألياف، إذ إن عصير الخس يساعد في التخفيف من حدوث الإمساك من خلال تنشيط تحركات أمعاء الإنسان. الخس يخلص الجسم من المواد الضارة التي قد تتراكم فيه بسبب المواد المضادة للتأكسد، كما أن عنصر البوتاسيوم يساعد الجسم على إدرار البول، وبالتالي التخلص من مختلف أنواع السموم التي قد تنتج لسبب أو لآخر. إن تناول الخس يعمل على ترطيب الخلايا، إذ أنه من المواد الغذائية التي تعطي الجسم الانتعاش والرطوبة. الخس يكافح السعال، حيث إن عصير الخس يساعد في علاج حالة الربو وفي التقليل من حدة السعال العصبية، عدا عن التقليل من التهابات الشعب. استعمل الخس قديما من قبل الأطباء كبديل عن مادة الأفيون، وذلك للتقليل من الآلام التي قد تصيب الإنسان. وإلى الآن فإن تناول كوب واحد من عصير الخس قبل موعد النوم بساعة واحدة يساعد الإنسان على الاسترخاء والنوم الهادئ المريح، كما أنه يهدئ من روع الإنسان في حالات العصبية والتوترات النفسية. متابعين الكرام، نتمنى من الله عز وجل أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل أيقونة الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة بمشيئة الله تعالى.